يا مسخر الجبال الراسية ويا مسخر القلوب القاسية ويا مسخر العباد العاصية يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت يا من أجاب نوحا حين ناداه اللهم لا تحجب دعوتي ولا ترد مسألتي ولا تدعني بحسرتي ولا تكلني إلى حولي وقوتي ربنا عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم اللهم إن في تدبيرك ما يغني عن الحيل وفي كرمك ما هو فوق الأمل وفي حلمك ما يسد الخلل وفي عفوك ما يمحو الزلل اللهم فبقوة تدبيرك وعظيم عفوك وسعة حلمك وفيض كرمك أسألك أن تدبرني وذريتي بأحسن التدابير وتلطف بنا وتنجينا مما يخيفنا ويهمنا اللهم لا نضام وأنت حسبنا ولا نفتقر وأنت